السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نخصوه المجموعة ديال لي زاستيس ولي تروك ديال اللي تيكونوا في اكسل. يعني مجموعة ديال العمليات اللي هما بسيطة وبعض الخطرات كيضيعوا لينا الوقت باش نقلبوا في لي منيو اكوي انسيرسيون وداكشي، ولكن هما تيكون عندهم دي راكورسي يعني اللي هما ساهلين. في عوض ما نمشي نقلب باغ اكزومبل على الانغيستري ياك، انغيستري كندير كونترول اس. هذا استيس صغير اللي هو تينفعنا بزاف في الحالات الا كانت عندنا مثلا باج تنخدموا فيها اللي هي مهمه ياك، وتنخافوا مثلا يتقطع الضوء مثلا ولا هذا ويمشي لينا الا كنا خدامين في ان بوست اللي هو ديريكتومون ليا سميتو البوست ديال الالكتريسيتي. كنديرو اذا كنديرو كونترول اكس، كونترول اس، كونترول زائد كونترول زائد اس، تتمكننا من لونجسترومون ديال لا فeuille enregistré enregistrer enregistrer la feuille لا فeuille. دابا لاستيس الثاني هو مثلا هنايا عندنا في هاد في لاكاز هادي انغيستري لا فeuille ها هي، ولكن هنا ديبوردات على لا فeuille الاخرى ياك. في هذه الحاله الا كانت عندنا هاد لا سيلول عامه باغ اكزومبل فيها اكس اكس اكس، هي ليكريتور هادي مشات ما بقاش كتبان. في هذه الحاله هادي اش غادي ندير؟ كنجي هنا وغندير الت اونطري ياك، الت اونطري اونطري انا كيرجع ليا لا سيلول تتولي فيها الغوتور على لين اوتوماتيك. في عوض ما نمشي الاوبسيون وندير غوتور على لين اوتوماتيك غندير الت اونطري ديريكتومون كتهبط. هذا ان اوتر استيس. استيس اخر اللي هو في عوض ما بلا سوري نبقى نجي لهنا ونقلب على ندخل لا في ولا لا سيلول باش ندير موديفيكاسيون، بحال مثلا هنايا غندير موديفيكاسيون ديريكتومون بيدي اف 2 وندير لا سميتو لا موديفيكاسيون ديالي اونطري. الا كنت غنخدم ما غنخدمش بلا سوري باغ اكزومبل اي بلي سي براتيك بلي توش، دونك لي توش دو ديريكسيون هكا وغندير اون موديفيكاسيون اف 2 ها هي موديفيكاسيون هكا. استيس اخر اللي هو مثلا عندنا هنايا كاز غنكتب فيها نيميرو تليفون، مثلا غنكتب باغ اكزومبل 06 55 44 33 ياك. اشنو دار لي هنايا؟ دار لي هنا لي دياز ياك، وما لي دياز واعتبروا بحال شون اللي هو نيميريك. في هذه الحاله شنو غادي ها هي غنطبق بعدا اف 2 ياك، وغنجي هنا قدام وغادي ندير لا توش ديال اف 4 هذاك لو سميتو لابوستروف ها هي اونطري، وكيعطيني تيكونفيرتي هذا لو تكست اوتوماتيكمون تيكونفيرتيه ان تكست ياك، وكيدير ليا لو شيفر ديالي ياك. دونك هنايا نقدر ندير عاوتاني هنا اف 2 ياك، ونجي هنا قدامو وندير 0 ها هي، وتيعتبروا ليا كوم ان تكست. في هاد الحاله هادي الا بغيت نرجعو عاوتاني لان ان شون نيميريك كنجي هنا وغندير هنا فورما دو لا سيلول ونديرو هنا ستاندار اوكي. فوالا هو ولا ان شون نيميريك هنايا كونفيرتير اون نومبر ها هو ورجع اون نومبر ياك. هاد الحالة هادي كنحتاجها عاوتاني مثلا بغيت نكتب بلو غون ياك، بلو غون غادي نجي هنا ندير بلوس بلو غون بلو غون كو مثلا بلو غون كو 5 ياك، بلو غون كو 5
شنو عطاني هنا؟ كيعطيني فوت. علاش؟ لانه لا هو كيعتبر هاد لا سيلول كوم فورمول بديتها بلوس. بلوس غادي نقولو بلوس شي حاجه، بلوس هادي موا هادي موا هادي، غيبدا يسحبها اون فورمول ياك. تعتبرها كوم اون فورمول لانه كتبدا بسميتو بلوس ولا موان ولا شي حاجه. غندير اوكي ياك، وغنجي هنا قدامو وغندير لابوستروف ديالي ها هي صافي، وكيكتب ليا كيعتبرها كوم ان شون دو تكست، وكيكتب ليا بلو غران كو 5. وهنا كنكون حليت المشكل. اذا استيس اخر كاين عاوتاني ديال مثلا هاد لا فوي فيها دي فورمول. كاين هنا دي فورمول باغ اكزومبل، كاين هنا لا فورمول، هنا لا فورمول، هنا لا فورمول ياك. وتنقلب انا سيبوزون على دي فورمول، في عوض ما نبقى نقلب شاك فوا هكا بلي فورمول، نبقى نكليكي على كل سيلول ياك. غنجي هنا الفورمول فوق وغندير افيشي لي فورمول، ها هي افيشي لي فورمول. كيرد ليا لا فاي كلها كاع اي بلاصه فيها اون سيلول فيها اون فورمول كي افيشي لا فورمول ديالها. دونك نرجع عاوتاني باش نرجع الشيء كيما كان. دونك ندير افيشي لي فورمول وكيرجعوا لي فورمول كيما كانوا. استيس اخر ديال لامبريسيون، مثلا غادي ندير امبريمي لا فوي، بغيت امبريمي، في عوض ما نجي لهنا حتى لهنا ونجي لهنا ندير امبريمي وعاد ندخل. الوغ كاين استيس هو كونترول بي ديريكتومون ويعطيني لا فوي ديالي ديال لامبريسيون. كونترول بي امبريمي. دونك هنا تبقاو عاقلين، كونترول بلس بي يعطيني امبريمي لا فوي. imprimer, imprimer la feuille. كاين استيس اخر اللي هو ديال لي ديبلاسمون، مثلا غنديبلاسي اون سيلول ولا غنديبلاسي اون لين في ان طابلو. سيبوزون عندنا هاد لو طابلو، نسبريمي هادو، عندي كولون هادو سيبريمي. سيبوزون عندي هاد لو طابلو هذا ياك. هاد لو طابلو هذا بغيت باغ اكزومبل هاد لا لين هادي، هاد لا لين هادي نديبلاسيها هنا في الاخير مثلا ياك. دونك غنسيليكسيوني هاد لا لين هادي وغندير كونترول ياك او ماجيسكول بجوج، نورك عليهم كونترول اي ماجيسكول ياك. ون بوزيسيوني لا سيلول لو كورسور ديالي، لو كورسور ديالي على الخط، على لا لين تيبان ليا هذاك لو بلس الصغيور اللي كاين قدام لا سوري ياك. ونديبلاسي لا لين ديالي. دونك جو ديبلاس لا لين ديالي هكا ونطلق. الوغ ديبلاسات لا لين و او ميم طون تكوبيات، او ميم طون ديبلاسات و تكوبيات. دونك لو بوطون كونترول كيدير ليا لا كوبي ياك. و لو بوطون ديال سميتو ديال ماجيسكول تيدير ليا لانسيرسيون. هانت غنعاود العمليه، مثلا غنكوبيي هادي ديال لو 3، هادي ديال لو كود 3 هادي ياك، وغنديبلاسيها هنايا اونتر لو 7 et le 1 ياك، اونتر لو 7 et le 1 غنديبلاسي هكا. الا جيت هكا تو سامبلومون بلا ما نورك على لي دو هذاك لي دو بوطون، غادي نجي هكا غادي يقول لي واش نحطها فوق من 7 ولا فوق من الان. ولكن في حاله الا وركت على لو بوطون ماجيسكول ها هو كيعطيني لا لين فين غادي نانسيري اونتر لو 7 et le 1 ها هي نانسيريها. الا وركت غير على بقيت شاد غير لو بوطون ديال ماجيسكول وطلقت، هو ديبلاصاها، هو حيدها من هنا وديبلاصاها هنا. ولكن في حالة الا بغيت انا اون كوبي ديالها نخليها هنا فوق ونكوبيها تحت منها، غادي ندير لي دو بوطون كونترول و ماجيسكول، ها هو كونترول اي ماجيسكول ونهبطها لتحت. ها هي دارت اون كوبي، ها هي هاد كوبي وهاد كوبي. كنتمنى هاد لي زاستيس يكونوا فادوكم، وإلا كان عند شي واحد عنده شي تعقيب ولا شي أسئلة يخليها ليا في كومونتير. وشكرا.